بالنسبة للنهائي ديال الوداد والاهلي، كما كلشي كما شاف اللقاء ديال الذهاب، ان الوداد تعذبوا باش يسجلوا هذاك الهدف، لان الاهلي ما نستخسروا، يعني ما نستخسروش، ما نقولوا زعما راه فريق يعني غادي نمشيو نربحوه. يعني خصها تكون الحيطة والحذر، وكنتمنى بالدراري يكونوا مركزين بزاف ومزيد من التركيز، وان شاء الله الحظ يحالفنا، وكنتمناو ان تدوز المقابلة في اجواء رياضيه. و message من عندي، الناس اللي ما عندهمش الورقة بلا ما يمشوا لل terrain، الله يجازيكم بخير. كلنا احنا، انا براسي والله ما عندي الورقه، غادي نتفرج في القهوة ولا غنتفرج في الدار. الناس اللي ما عندهمش الورقة c'est pas la peine يمشيو لل terrain، يبقاو يتفرجوا في القهوة مع اصحابهم ولا في الدار باش تكون السلامة ديال الجميع. وكنتمناو يعني حظ موفق للفريق الوداد البيضاوي، والنتيجة ان شاء الله 2-0 لفريق الوداد البيضاوي وندوا العصبه. Peace.